على تأليف الحكومة، وبالتالي حنطفي الموتورات لا نقدر نركز ونعطي نتيجة طيبة. وطبعا هاجسنا هو توجه إلى كل اللبنانيين بشيء يقدر يكون على مستوى آمالهم وطموحاتهم بهالمرحلة لنقدر نريح البلد.